بدي اعرفكم على افعى اسمها Sunfire. يعني اللون هذا شايفينه، اللون بسموه Sunfire. طبعا هاي الافعى خطيبة الثعبان المجنون لوكو، بدنا نجوزها للوكو، ربيناها عنا صغيرة، وهي اخت الافعى سوزي اللي كانت عندي. طبعا هاي مجنونة شوي، قررنا انه نجوزها ان شاء الله في شهر 11 للثعبان المجنون لوكو. نكبر فيها وننصح فيها عشان تجهز. لا هي شوي بتعض شرسة، بس انا بديش تعضني بوجهي. اذا عضتني بوجهي راح تمزعه زي الشفرات، وراح يعلم وجهي طول العمر، راح يعلم وكأني ماكل شفرات. فعشان هيك شوي بده الحذر معها هاي، لانه خطيبة لوكو مجنون شوي زي لوكو. وان شاء الله رح تنجح معنا لما نجوزها، نشوف كيف الوضع ونطلع منها بيض. لكن الموعد حيبلش معنا بشهر 11. هدي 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 هدي، اتعبتني الحياة. شو بدنا نسميها مرت لوكو؟ بدنا نسميها لوكا، الافعى لوكا او لك لوكا، الافعى لوكا او لك لوكا. اوعك ارجوك قلبي الصغير لا يتحمل. لوكا اهدي يا لوكا. طبعا لوكا افعى طويلة وجميلة، ولوكا شوي مجنونة وبلشت تعصر في وانجنت. يا سلام عليكي لما تطولي، ان شاء الله حيصير طولها ضخم. لوكا انجنت، لوكا تعبت انا من لوكا، لوكا تعبتني، ارجوك يا لوكا. برجعها على الحوض. طلعت علي؟ في الجاكيت. دخلت؟ امان الله يا حبيبي، دخلت جوا الجاكيت. والله انا عضتني هالكيت. لا نزلت. طلعت؟ ارجوك يا لوكا. لوكا وين راسها؟ ايوه. لا لا اسحب. لوكا اوعي. لوكا يا لوكا يا مجنونة. برجعها بالحوض يلا. ما شاء الله شايفين طول لوكا؟ لوكا بلشت تطول، تدخليش جوا. لا خلي خلي لوكا، منيحة لوكا طويلة. اتعبتيني يا لوكا.